اليوم العاشر من شهر هاتور. الطفولة الروحية. أشتاق يا ربي اليوم أن تنزع عني كل آثار شجرة المعرفة، فاسمع صوت تضرعي ونجي نفسي، واحفظني وخلصني وأنقذني من الموت، وهبني أن أسبحك بروح الطفولة وبفرح وابتهاج بالروح والحق. اروني من ينبوع ماء الحياة كي لا أعطش، وأشبعني من ثمار شجرة الحياة. هبني سهرا وشوقا وشكرا دائما وتسليما لمشيئتك. انزع مني ما يجرحني ويعريني ويأسرني، بل أجلس تحت قدميك فرحا. أمسك يدي وأقمني من الغفلة والموت كي أحيا بثمرة الحياة. اجذبني إلى عشاء عرسك فآتي حاملا صليب الحب. املأني برا وسلاما وفرحا وحكمة، وقوة نازعا عني حكمة البشر. هبني اتضاعا في كل شيء وصبرا ولوما لنفسي. ربي يسوع حافظ الأطفال وواهبهم ملكوتك. أعني واجتذبني بشهوة حبك نحو المدينة الجديدة.